مين فينا ما نفسه اللي حواليه يعاملوه معاملة خاصة ويطيعوه؟ بل حتى خليني أقول لك، مين فينا ما نفسه إنه اللي حواليه يعاملوه كأنه ملك هيك ويسمعوا كلمته ويكون له هيك مكانة خاصة عندهم؟ اليوم جايب لك يا ابن خالتي ويا بنت خالتي طريقة أنا بنفسي مجربها من سنوات، بل خليني أقول لك إنها معاي محققة نجاح يفوق 95%. خليني أقول هيك، لما بنقول فوق 95% يعني من بين كل 100 موقف 95 موقف منهن بكون أنا الكسبان والربحان. علشان تفهم شو هاي الطريقة وكيف اشتغلت أنا فيها وإيش بعمل بالضبط عشان أنجح فيها، خليك متابع من بداية الفيديو لنهايته. اسمع كل كلمة وكل حرف بقلبك مش بأذنك. وهسه يلا على الفيديو، يلا على الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي، لو أول مرة بتشوفوني فأنا حسان بدران، بتمنى أنكم تشتركوا في القناة وتتابعونا على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي، لو أول مرة بتشوفوني فأنا حسان بدران، يسعدني جدا جدا كم يا عم زوري راح، يا عم وين الشاي شوية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي، لو أول مرة بتشوفوني فأنا حسان بدران، أرجو أنكم تشتركوا في القناة وتتابعوني على وسائل التواصل يا عم كل يوم نفس القصة أنا هسه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي، بدي أخبركم إنه هذا كان مشهد تمثيلي ولا شيء انكسر ولا شيء صار، وأساسا أنا ما قاعد بحكي مع حدا بل بحكي مع نفسي. لكن هذا هو الموضوع. موضوع اليوم بتركز على هاي النقطة. فكرتي اللي بطبقها من سنوات اسمها السقف العالي. هذا السقف العالي هو أهم شيء ممكن تسيطر فيه أنت على محيطك. كيف؟ خليني أقول لك، أنا المشهد اللي أنا عملته قبل شوي تمثيلي، لو كان الموقف فيه أعلى من هيك، يعني شوف، أنا عصبت بشكل مش طبيعي علشان كاسة شاي، تمام؟ طيب لو كان مش كاسة شاي، يعني لو كان كاسة شاي وكمان رد الجواب هيك إلي، يعني خلاص ما بديش أعمل لك مثلا، إيش بقدر أعمل؟ بدي أقوم أكسر البيت مثلا، صح؟ ما هيك التسلسل. طيب لو كان شوي أعلى، يعني أنا مصرة إني أنا ما بديش أعمل شاي واللي بيطلع بيدك اعمله ومش عارف شو كمان شيء، إيش وقتها بعمل؟ بضرب. يعني هو التسلسل هيك، يعني انسوك من شخصيتي، يعني أنا بقول كيف هاي الشخصية اللي هيك بتعصب بسرعة هيك تسلسلها. طيب أكبر، يعني اللي على قبالي عمل شيء أكبر من هيك، أختي، زوجتي، بنتي، أخوي، جاري، يعني أي حدا عمل أكبر. طب أكبر، لقيت نفسي شايفين فيش مجال اتقدم، فيش مجال اعمل شيء، سقفي واطي اساسا، انا ببداش انزل، فيش عندي سقف انزل فيه. فاول ما بتصير مشكله بنزل، بعدها بصير اخرى احداث تستوجب اني انا ابين غضب مثلا، او ابين اني انا مستاء من اللي صار بس مش عارف انزل. مزبوط. فانت كل ما رفعت السقف مع اللي حواليك، سقف المعامله، كل ما استطعت من نظره تغير، يعني بتكسب انت كثير مساحة قبل ما تصرخ، قبل ما تعصب، قبل ما ترفع ايدك، قبل ما تكسر، قبل ما يصير اي شيء، انت عندك المساحة. وكذلك الامر مش فقط في تسلسل الاحداث، يعني اليوم انت مثلا عشان كاسة الشاي صرخت، ليش في الشاي؟ شوف المستوى وين هون، تمام؟ خليك معاي. طيب انت بكرة رجعت على البيت من دون ما تكون زوجتك معطيتك خبر، لقيتها طالعة برا البيت. وين؟ عند امها، عند اختها، عند صاحبتها، بس هذا ممنوع، كان لازم تعطيك خبر. ايش ممكن تعمل انت؟ وين اي سقف؟ انت احكي لي، لما الشاي هون، انت وين هون بدك توصل؟ هون، يعني تنزل قديش بده ينزل؟ طب صار اكبر من هذا الحدث، وين ممكن تروح؟ بهذا الشكل انت الخاسر مش اللي حواليك. حط براسك هاي النقطة. وانا بدي اقول شيء، شباب اللي بيسمعوني وبعدهم مش متزوجين، اسمعوني كصديق كأخو، هاي النصائح اللي بقول لكم اياها والله مثل الكنوز، ممكن تخلي حياتك لقدام بمعنى الكلمة كلها بيضاء ناصعة، كلها طاعة، وكلها ماشي 100% مثل الساعة. وممكن حياتك تكون مثل القطران، ممكن تكون سودة إذا ما فهمت فن التعامل، إذا ما عرفت تتعامل. فالشباب المش متزوج والمتزوجين والفتيات اللي مقبلة على زواج والمتزوجات، للجميع، هذا الموضوع ما بخصش حدا محدد، هذا الموضوع بخص الجميع. كل إنسان فينا يتعامل مع الناس يجب أن يكون سقفه عالي علشان يبدأ ينزل. أعطيكم أنا مثال.
وهذا المثال ينطبق على الزوج. اليوم إذا الزوج بيعاملش زوجته إلا بطريقة محددة، مثلا إنه كل الوقت بلفظ اسمها بالدلع، ماشي؟ طبعا كثير هسه من اللي شايفيني بخجل، يعني هو رجل، هو فخامة هيك، يعني ايش يعني يناديها بالدلع؟ هاي الامور للفرافير، هاي مزبوط هيك. فمثلا بناديها كل الوقت في الدلع، يعني مثلا اذا اسمها مريم بناديها مريومة، اذا اسمها مروة بناديها رورو، مثلا بناديها يعني اسماء دلع وهيك، ومعاملة جدا راقية. في يوم من الايام ما شافته الا هو بناديها باسمها حاف من دون دلع. ايش بتعمل؟ مباشرة إيش فيه؟ صار شيء، أنا غلطت، أنا عملت شيء، أمانة عن جد. ثم تخيل إنه هاي نفسها نادى باسمها بطريقة حادة. عارفين إيش تعمل؟ مباشرة تبدأ تراجع حساباتها وترجوه. شوف أنت بسقفك العالي اللي كان كله لطف وتعامل خفيف وحلو، شوف كيف لما مجرد فقط ذكر اسمها من دون دلع كيف انها تأثرت، وقدرت انت تمشي البيت كيف بدك. انت الكسبان في هاي النقطة، صدقني. علشان اللي بيقول الدلع مش الدلع والنسوان تدلعش وهذا مش للزلام ومش من الرجولة، انا بدي اقول لك شيء. هل تعلم ان النبي عليه الصلاة والسلام كان ينادي ستنا عائشة بعائش؟ اسم دلع، بناديهاش باسمها، بناديها يا عائش. تخيل انت، هذا رئيس دولة وهذا قائد جيوش وهذا نبي الله وهذا افضل انسان خلق، يعني كيف ما انت كستها؟ يعني اذا انت حبيت تقول لي انا مثلا معجب بقادة الجيوش وبالحروب وانسان انا بحب الكاراتيه والقتال، وهذا احسن واحد، يعني كان افضل مقاتل وكان قائد جيوش وكان يعني قوة جسدية مش عادية. ان قلت لي انا انسان بدرس تجارة وإدارة أعمال وعلاقات دولية وسياسات وهي الأمور، هو كان أفضل سياسي وكان أفضل رئيس دولة في العالم. إن قلت لي أنا بحب الدين والأنبياء فهو هذا أحسن حدا. وكان يقول لزوجته يا عائش، كان يدلعها. وفي مرة من المرات تقول ستنا عائشة إنه تسابقت أنا والنبي عليه الصلاة والسلام. كيف؟ شو يعني تسابقت معه؟ تسابقت معه سباق، ركضوا ومش في يعني مش في البيت، يعني كانوا في مكان وتسابقوا ركضوا هي والنبي عليه الصلاة والسلام. بتقول سبقت أنا. فبعدها بمرة لما أنا انصحت بالفلسطيني بنقول، يعني اتخنت، يعني صار علي اللحم يعني. فهي بتقول فلما حملت اللحمة، يعني لما أنا انصحت فسبقني، فقال لي هاي بهاي، هذه بتلك، شيء مثل هيك. حتى يعني علشان تفهموا انه هذا كان عادي معتاد عند النبي عليه الصلاة والسلام، انه بركض معها، انه بسابقها، انه يعني هو وياها كالأصدقاء. فتعاملوا، شوف السقف العالي. فمن هون قبل سنوات انا استخلصت هاي الطريقة، طريقة السقف العالي، اني كل الوقت بعطي اللي حوالي. يعني شوف، يعني مثلا خواتي في البيت اصغر واحدة فيهن عمرها 30 تقريبا، يعني كبار، وواحدة منهن يعني أولادها طولي تقريبا، إلا إني كلهم بناديهن في أسماء دلع، يعني أسماء مش نفس الاسم، علوش، بيون، هبوش، يعني هيك. حتى أقول لكم شيء، حتى أمي تستغربوا الرسائل لو تشوفوني وأنا أكتب معها رسائل، مثلا بناديهاش إلا يا وردي، يا حلوة، يا قمر. هذا السقف أنت بترفعه من أجل نفسك. أنا يعني ما بديش أنتوا تفهموني أو اللي بيشوفوني يقولوا يعني كل شيء بتقولنا عشان نفسك، يعني إيش هاي الأنانية؟ ما في شيء هيك لله، هو لله، هو لله، لكن يعود إلك بالنفع. كل شيء أنت بتقدمه للي حولك بشكل طيب أنت الكسبان، أنت رقم واحد. فكون ذكي، ارفع سقفك قديش بتستطيع. عارف يعني قديش بتستطيع؟ يعني شو اجت افكار ببالك ممكن ترفع فيها سقف التعامل مع اللي حواليك، ارفع، لانه بعدها لما انت بتتغير، مجرد تغير هالكد بينتبهوا، بخافوا، مش بخافوا منك، مش وحش انت، بخاف يخسر هاي المعاملة الحلوة، هاي الروح الطيبة، هذا الدلع. فهمت قصدي؟ النبي عليه الصلاة والسلام في حديث بيقول ما أعطي أهل بيت الرفقة إلا نفعهم وما منعوه إلا ضرهم. وفي حديث آخر النبي عليه الصلاة والسلام بيقول ما كان الرفق في شيء إلا زانه وما نزع من شيء إلا شانه. شوف الرفق هذا عبارة عن عصا سحرية، وين ما ضربت فيها قلبت الأمور لصالحك. شو ما عملت في هاي العصاية السحرية وين ما حطيتها أنت الكسبان. شوف الله سبحانه وتعالى إيش بيقول
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، كلهم خلص بيروحوا عنك. شوف هاي العربة دي تبعت اللي بتنفطر بالكل، وابو علي قاعد في الدار وانا ما حدا بيحكي معي وانا لازم الكل، هاي راحت. والله كل زمن له زمان. وأقول لك شيء، يعني قبل فترة كان الكلام هو اللي مسيطر على الساحة. اليوم يالو اللي بيقدر يبيع كلام كل شيء على الآيباد وعلى التلفون، مين محتاج كلام؟ قبل فترة كانت الهليكوبتر ممكن للتصوير، اليوم الدرونات الصغيرة ممكن بعرفش أنا، ممكن قبل فترة كانت هاي الشنبات واللي قاعد هيك ومعربد على اللي حواليه، ممكن بجوز كانت هي اللي تجيب نتيجة. أما اليوم لا، اليوم أنا بقول لك الدنيا كلها تعتمد على مين بيقدر يأخذ حاجته بأسلس طريقة. شوف في موضوع الزواج والأزواج الله سبحانه وتعالى إيش بيقول. شوف في الآية في 3 أشياء الله سبحانه وتعالى بيقولها، تمام؟ جعلها يعني. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم انتبه محل الكلمة، من أنفسكم أزواجا. لإيش؟ لتعربدوا عليها ولترعبوها، ولما تكونش كلمتكم 2 صح، كلمة واحدة بقولش 2 أنا، هيك معقول؟ مستحيل. اسمع. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. انتبهت؟ لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. وفيش عربدة، فيش زلمية، فيش حدا قاعد لحدا هيك. خلينا نشوف مع بعض مشهد من أروع ما يكون في التاريخ، تمام؟ من خلال الآية اللي بدي أقرأها علشان تشوفوا. حاول تغمض وانت تسمع. شوف. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. مين سليمان وجنوده؟ نبي الله سليمان. جيش عظيم طالع لحرب مارر من منطقة في الواد كان في نمل منهن. طبعا سيدنا سليمان فاهم شو بتقول، قالت فوتوا خوف لا يحطمنكم سليمان. فتبسم ضاحكا من قولها. شوف الرقة، هو قائد عظيم شديد جدا، جيش قائد، بس شوف الرقة. وغير سيدنا سليمان مسار الجيش كاملا رأفة في النمل، وعلشان ما يكسر خاطر النملة اللي قالت ادخلوا لا يحطمنكم، خايفة. والواحد منهم بتكون زوجته ترجوه وتتوسل إليه إنه مشان الله، بحياة الله عليك قدام أهلك وخواتك وقدام الناس، قدام الجيران، قدام أهلي، ما تنزل من قيمتي، ما تجرحني، والله العظيم إني بتأذى من اللي أنت بتقوله. وهو زي التمساح متمسح مجلحد. ليه شو بتنجرحي؟ شو قايلين إحنا؟ أنا باكي أجلد بيك يا زلمة. هو بس الجلد؟ هي الدنيا بس اللي بيجلد بس واللي بيأذيه؟ الكلمة بتأذي كمان مرة إذا مش علشانها، تمام؟ مش علشانها، علشانك أنت، علشان هيبتك، علشان تقدر تحقق اللي بدك إياه يا رجل، علشان أولادك يشوفوا أمهم بتحترم أبوهم.
فرق كبير خيا بين الخوف والاحترام. الخوف في له عوامل معينة، له أشياء بتأديله، متى ما راحت رحت. يعني شوي انت كبرت، شوي عجزت، صار معك حادث، بطلت تقدر تضرب، بطلت تقدر تصرخ تكسر البيت، لا فيك ولا في عيشتك، تنذل. أما الاحترام والحب ما في شيء بقيمة. فإذا علشان حدا، علشانك تعامل مليح وارفع السقف قديش بتقدر. أصدقائي مع الأسف الشديد يوتيوب وفيسبوك بيقولوا لنا إنهم ما بيقدروا يعرفوا إنه الفيديو مفيد إلا من خلال اللايكات. فلا أحكي العيار لباب الدار، حطوا لايك، خلي الفيديو ينتشر. تنسونيش من دعائكم، انتظروني بفيديو آخر، والسلام عليكم.